السلام عليكم. توقعي لمباراة المغرب والبرتغال في دور ربع نهائي مونديال قطر. لو يلعب المنتخب المغربي بنفس الطريقة التي واجه بها منتخب إسبانيا في الثمن سيفوز، ولكن يجب أن يبقي عنصيري أو حمد الله بديل له. صدقوني المغرب سيفوز بكل تأكيد. سأخبركم لماذا المغرب سيفوز. لأنه يدافع بشكل جيد وجميع الخطوط منظمة ومنسجمة مع بعض، وتكمن خطورة المنتخب المغربي في المرتدات. كلنا شاهدنا خطورة المغرب في المرتدات في آخر المباراة إسبانيا، لولا تسرع اللاعب المغربي بديل حمد الله بديل النصيري لفازت المغرب صدقوني ب2-0 وتنهي المباراة في الأشواط الأصلية. أنا أتحدث عن مباراة إسبانيا. شوي تركيز من المهاجمين صدقوني راح تسجل المغرب أهداف. لماذا راح تسجل الأهداف؟ لأن المنتخب البرتغالي راح يهاجم بكل تأكيد ولن يتراجع للخلف، وهذا في صالح المنتخب المغربي. والمنتخب المغربي يجيد لعب المرتدات، لو يستغل الفرص التي راح تتاح إليه راح ينتصر ويخطف التأهل لنصف نهائي من البرتغال. أنا شخصيا أتوقع فوز المنتخب المغربي، لأنه اكتسب خبرة من هذه البطولة، ولأنه احتك بمنتخبات عالمية مرشحة للفوز بلقب هذا المونديال وتغلبت عليهم. البرتغال ليس بالمنتخب المخيف. وفي الأخير أدعوكم لترك توقعاتكم لنتيجة هذه المباراة ومن سيفوز بها في الأخير. اتركوا لنا توقعاتكم في خانة التعليقات.